الحمد لله أبدا سرمدا، لا نشرك معه أحدا، تبارك الله فردا صمدا، لم يتخذ صاحبة ولا ولدا، ولا شريكا ولا عضدا. الحمد لله على نعمته، الحمد لله على منته، الحمد لله على حكمته، الحمد لله تلألأت بأجل المحامد أسماؤه، وتوالت بأسنى الهبات آلاؤه، وتواترت بأبرك الخيرات نعماؤه. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الملك الحق العلي الكبير، تعالى في ألوهيته وربوبيته عن الشريك والوزير، وتقدَّس في صمديته عن الصاحبة والولد والولي والنصير. وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمدًا عبد الله ورسوله وصفيُّه وخليله، السراج المنير والبشير النذير، أعظم رجلٍ عظَّم الله وقدَّس الله وأجلَّ الله وأكبر الله وهاب الله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه الذين عظَّموا الله وسلَّم تسليمًا كثيرًا إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، فهي وصيَّة الله لنا ولمن كان قبلنا، ولقد وصَّينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. معاشر المؤمنين، سنتحدث اليوم عن أجمل ما في الحياة وأعظم ما في الحياة وأحلى وأكمل وأحسن ما في الحياة. إن امتلأت قلوبنا بهذا الأمر فسنسعد ونفرح ونطمئن ونعيش سعداء في كل أحوالنا. حديثنا يا عباد الله، حديثنا عن الله جل جلاله وتقدست أسماؤه، أعرف المعارف، لا يحتاج إلى تعريف، بيده الأمر والتصريف، إنه الله ارتفع ميزانه وجمل إحسانه وكثر امتنانه، إنه الله حزبه منصور وعدوه مدحور وخصمه مبتور، يسحق الطغاة ويدمر العتاة ويمزق من آذاه، إنه الله الذي عظم مقامه وقوي سلطانه، أكبر من كل شيء ويقدر على كل شيء ويخلق كل شيء، فلا إله إلا الله والله أكبر. نعم، الله أكبر تنسف معاقل المنافقين، الله أكبر تهزم جيوش الخائنين، الله أكبر تحطم أوكار الفاسقين، الله أكبر ما أحلمه على الطغاة، الله أكبر ما أصبره على العصاة، الله أكبر ما أشد بطشه على من عاداه، إنه الله جل جلاله. سبحت له السماوات وأملاكها والنجوم وأفلاكها والأرض وسكانها والبحور وحيتانها والسادات وعبيدها والأمطار ورعودها والأشجار وثمارها والديار وأطلالها. ألم ترَ أن الله يسبح له من في السماوات والأرض والطير صافات، كلٌّ قد علم صلاته وتسبيحه، والله عليمٌ بما يفعلون. سبحانك سبحانك، كلٌّ معترفٌ بجودك، فإنك لفطرته خالق، ولفاقته رازق، وبناصيته آخذ، وبعفوك من عقابك عائذ، وبرضاك من سخطك لائذ، إلا الذين حقَّت عليهم كلمة العذاب، فالقضاء فيهم نافذ. ووالله يا عباد الله، وأقسم بالله، لو سبَّحنا الله ليلًا ونهارًا سرًّا وجهارًا، ما بلغنا حقَّ الله، وما بلغنا عظمة الله ومجده وكبرياءه مثقال ذرة. فسبحان
فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون، سبحان من هو لا يزال مسبحا أبدا وليس لغيره السبحان، سبحان من لا شيء يحجب علمه فالسر أجمع عنده إعلان، سبحان من تجري قضاياه على من شاء منها ما شاء منها غائب وعيان، سبحان من هو لا يزال ورزقه للعالمين به عليه ضمان، سبحان من في ذكره طرق الرضا منه وفيه الروح والريحان. عباد الله، معاشر المؤمنين، لماذا الحديث عن الله أهل العظمة والكبرياء؟ لأن الحديث عن الله أعظم كلام وأجمع كلام وأحلى كلام. لماذا الحديث عن الله؟ لأن القرآن كله جاء في الحديث عنه، عن عظمته، عن أمره ونهيه، في قضائه، في تصريفه، في تدبيره. لماذا الحديث عن الله وعظمته؟ لأن عظمة العظيم العزيز الجبار ضعفت في قلوب كثير من البشر، فاعتدوا على محارم الله وطغوا، وفرطوا في جنب الله وبغوا، فضعفت في قلوبهم هيبة الله، وتناسوا سطوة الله، وتغافلوا عن جبروت الله، وما قدروا قوة الله، وما قدروا بطش الله. فها نحن اليوم يا عباد الله نتكلم عنه، والحياء يملأ وجوهنا، والخجل يعم قلوبنا، فمن نحن حتى نمدحه أو نمجده أو نثني عليه؟ لكن نقدم العذر بين يديه أننا لا نستطيع أن نتكلم عن كل عظمته أو نحيط بها قدرا وعلما. لكن حديثنا اليوم ما هو إلا ذرة في عظمته، وبيانا لشيء من جلالته وهيبته. إنه الله أحق من مدح، وأجل من ذكر، وأعظم من عبد. إنه الله الذي ذلت لعظمته جميع الموجودات، وخضعت لعزته جميع الكائنات، فكل شيء مفتقر إليه وهو غني عنها، وله أسلم من في السماوات والأرض طوعًا وكرها وإليه ترجعون. إنه الله العظيم سبحانه الذي خضع كل شيء لأمره ودان لحكمه وحكمته، والكل تحت سطوته وقهره. إنه الله ذو العظمة، فلا شيء أعظم منه. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما، وهو العلي العظيم. إنه الله ملك يدبر أمر عباده، يأمر وينهى، يأمر وينهى، يعطي ويمنع، يخفض ويرفع. أوامره متعاقبة على تعاقب الأوقات، نافذة بحسب إرادته ومشيئته، فما شاء كان وما لم يشأ لم يكن. يسأله من في السماوات والأرض كل يوم هو في شأن، ومن جملة شؤونه أن يفرج كربا، ويجبر كسيرا، ويغني فقيرا، ويجيب دعوة. قال عن نفسه: وما كنا عن الخلق غافلين. علمه وسع كل شيء، يعلم ما كان وما يكون وما لم يكن، لو كان كيف يكون. لا تتحرك ذرة فما فوقها إلا بإذنه، ولا تسقط ورقة إلا بعلمه، لا تخفى عليه خافية، استوى عنده السر والعلانية. قال سبحانه: سواء منكم من أسر القول ومن جهر به، ومن هو مستخف بالليل وسارب بالنهار. إنه الله يسمع أصوات المخلوقين وهو على عرشه سبحانه. علم ملائكته المقربون عظمته فخافوه وعظموه، وعلمت الرسل عظمته فنصبوا في عبادته، ودعوا أقوامهم إلى توحيده ومحبته. ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم آخر الأنبياء والمرسلين كان أشد الناس تعظيما لربه، وبين عليه الصلاة والسلام شيئا من عظمته سبحانه فيما خلق، فقال عليه الصلاة والسلام: أذن لي أن أحدث عن ملك
عن ملك من ملائكة الله من حملة العرش، إنما بين شحمة أذنه إلى عاتقه مسيرة 700 عام، رواه أبو داود. فهو جل جلاله عظيم في ربوبيته، عظيم في ألوهيته، عظيم في أسمائه وصفاته، عظيم في ملكه وخلقه، عظيم في حكمته ورحمته، عظيم في تدبيره شؤون خلقه، عظيم في الفصل بين عباده. وكل عظمة في الوجود فهي دليل على عظمة خالقها ومدبرها جل جلاله، جل جلاله، جل في علاه وتعاظم في مجده، تكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا أن دعوا للرحمن ولدا، أن دعوا للرحمن ولدا، وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا. فلا إله إلا الله، لا إله إلا الله، ولا نعبد إلا إياه، ولا نرجو سواه. عظيم السلطان والجاه، أفلح من دعاه، وسعد من رجاه، وفاز من تولاه، إنه الله. ولكن كثيرا من الناس ما قدروا الله حق قدره، والأرض جميعا قبضته يوم القيامة، والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون. اللهم اجعل تعظيمك في قلوبنا أعظم من كل شيء وأكبر من كل شيء، اللهم آمين. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه، إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، رب الطيبين، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ديان يوم الدين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الصادق الأمين. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، عباد الله، معاشر المؤمنين، اعلموا أنه مهما بلغ الخلق من تعظيم الله فإنهم عاجزون عن قدرته وتعظيمه جل جلاله، فحقه عز وجل أعظم وقدره أكبر، والمؤمنون بربهم يدركون عظمته ويقرون بربوبيته ويخضعون لألوهيته ويتفكرون في مخلوقاته ويخلصون في عبادته ولا يشركون معه غيره، ويعظمون شريعته ويقفون عند حدوده ويمتثلون أوامره ويجتنبون نواهيه. إذا سمعوا آياته خشعت قلوبهم واقشعرت جلودهم وفاضت بالدمع أعينهم ولهجت ألسنتهم بذكره وتسبيحه وتكبيره وحمده محبة وإجلالا وتعظيما وإكبارا لمولاهم وخالقهم، قائلين بألسنتهم: ربنا ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. فيا عباد الله، يا عباد الله، لا تنظروا إلى صغر المعصية، ولكن انظروا إلى عظمة من عصيتم. عظموا الله يا عباد الله في قلوبكم، عظموا الله في قلوبكم، عظموا الله في قلوبكم، ولا تجعلوه أهون الناظرين إليكم، استسعدوا بذلك. إن فعلنا ذلك عظمنا الله، نسعد في الدنيا والآخرة. اللهم يا سميع الدعاء ويا واسع العطاء ويا من لا يعجزه شيء في الأرض ولا في السماء، اللهم اجعل تعظيمك في قلوبنا أعظم من كل شيء وأكبر من كل شيء، واجعل محبتك في قلوبنا أحب إلينا من الماء البارد على الظمأ. اللهم إنا نسألك خشيتك في الغيب والشهادة، نسألك رضاك، نسألك رضاك،
نسألك رضاك والجنة، ونعوذ بك من سخطك ومن النار. اللهم يا حي يا قيوم، اغفر ذنوبنا واستر عيوبنا واقبل توبتنا واختم بالصالحات أعمالنا. اللهم يا حي يا قيوم، يا بديع السماوات والأرض، يا من هو على كل شيء قدير وبالإجابة جدير، يا سميع الدعاء ويا واسع العطاء، ويا من لا يعجزه شيء في الأرض ولا في السماء، يا من يسمع كلامنا ويرى مكاننا ولا يخفى عليه شيء من أمرنا، كما جمعتنا فوق هذا الفرش اجمعنا تحت العرش إخوة متحابين على سرر متقابلين. آمنا في أوطاننا، وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا، وانصر جنودنا على الحدود، وانصر إخواننا المستضعفين في كل مكان. اللهم أصلح أحوال المسلمين، اللهم أصلح أحوال المسلمين، اللهم ارفع عنا هذا الوباء، اللهم ارفع عنا هذا الوباء، اللهم ارفع عنا هذا الوباء، وارفع عنا الغلا والزنا والربا والزلازل والمحن وسوء الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم أنت الله لا إله إلا أنت، أنت الغني ونحن الفقراء. اللهم أنزل علينا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا غيثا هنيئا مريئا، سحا غدقا نافعا غير ضار. لا تحرمنا خير ما عندك بشر ما عندنا، ولا تحرمنا فضلك بذنوبنا. يا رب أصلح نياتنا وذرياتنا، أعطنا ما تمنينا وفوق ما تمنينا من خيري الدنيا والآخرة، نوِّر على أهل القبور قبورهم، واغفر للأحياء ويسِّر لهم أمورهم. اغفر لوالدينا، ارحمهم كما ربَّونا صغارا، رب ارحمهما كما ربَّونا صغارا. اللهم يا حي يا قيوم، يا ذا الجلال والإكرام، دعوناك في هذه الساعة المباركة، وفي هذا اليوم المبارك، وفي هذا المكان المبارك، أنت أكرم من أن تردَّنا. نعلم أن عبيدك سوانا كثير، وليس لنا ربٌّ سواك، وليس لنا إلهٌ عداك. أجب يا رب دعاءنا وأعطنا سؤلنا. اللهم صلِّ وسلِّم على سيدنا وحبيبنا محمد، ما ذكره الذاكرون وما غفل عن ذكره الغافلون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلامٌ على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.